السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أيها المشاهدون الكرام في قناة الأستاذ نور الدين عزام التعليمية، أستاذ محاضر بجامعة الإخوة منتوري قسنطينة. اليوم إن شاء الله راح نتعلموا كيفاه رسم هذا القطعة. أولا القطعة تاعي راهي الأبعاد تاعها راهي بالإنش، نقدر نرسمها بالإنش ومن بعد نحولها للمليمتر. طريقة الرسم راح تكون على النحو التالي. أولا نرسم هذا الدوائر، ونرسم هذا المعين وندير له اكستريزيون مسافة 0.4 انش. بعدها نسيليكسيوني البلون هذا وندير السيركل هذه ندير لها اكستريزيون حتى لهنا. الاكستريزيون هذه راح تكون بالمسافة تاع 2.6 نقص منها 0.4 و 0.5. بعد نزيد نرسم الشكل هذا وندير له اكستريزيون مسافة تاع 0.5 وندير له لي ترو هذو، ومن بعد ندير الثقب هنايا ديامتر تاعو 0.75 ويكون على لا سيرفاس كاملة، يعني على لا بياس كاملة. ومن بعد ندير ثقب واحد اخر يكون ديامتر تاعو 1.5، ومن بعد تبقى لي شونفرا هنا 0.45. دونك الميل تاعها هو 0.5 والمسافة هي 0.1. وفي الأخير نديرو لي كونجي هنا الريون تاعهم 0.1. دونك نروحو مع بعض للسوليد ووركس. دونك نفتح سوليد ووركس، نقولو نوفو بياس، نجي هنايا نشونجي لينيتي تاعي نديرها انش، خير بلان دو فاس اسكيس. بعدها نديرو لين دو كونستركسيون، نضغط هنا نرسم لين اوريزونتال وندير اونطري باش نعاود نفس لا فونكسيون تاعي وندير لين فيرتيكال. بعدها سيركل تكون كوانسيدون هنا، نفس الشي هنا تكون كوانسيدون على هاد لا لين اوريزونتال. هنا 0.35 لو ديامتر، هذه مع هذه نضغط عليهم في زوج ونقولوا راهم ايغال يعني متساويين. بعدها واش ندير له يا اما ندير لا سيمتري تاعي يا اما ندير الكوتاسيون تاع هاد لي سيركل. دونك اذا درت كوتاسيون ندير له هنا، نضغط فوق هذا نقولو 2، وهذا نضغط هنا نقولو 2. دونك 2 تكون من المركز حتى لهنا، دونك 2. بعدها نضغط على السيركل تاعي، نضغط على لين هذا نقولو سيمتري، ونضغط على هذا نضغط على هذا. دونك نضغط على هذا مع بعضهم نقولو سيمتري. هنا راني رسمت الجزء الاول. بعدها نقولو لين، نرسم لين، دونك لين الياتوار. اوكي رسمت لهنا دي لين الياتوار. نقولو دير لي ريو هنا بين هذا وهذا 0.5. دونك هنا نفس الشيء، هنا نفس الشيء، هنا نفس الشيء، تقولو اوكي. بعدها واش نقولو هذا وهذا. دونك إشارة نقولو هاد لا لين وهذا وهذا راهم سيمتري. اوكي، وهذا وهذا بارابور لهذا راهم سيمتري. اوكي، وهذا وهذا بارابور لاكس هذا راهم سيمتري. اوكي،
هنا تلاحظوا بلي الكولير تاع اللين هادو مازالو بالازرق، دونك يعني راهو يقدر يتحرك. شوف بعدها نضغط على هذا السيركل، والسيركل هذا لارك هذا ونقولوا راهو كونسونطريك. اوكي نفس الشيء هنا، هذا وهذا يكونوا كونسونطريك. دونك اوكي. دونك بعدها نروح نكري ليكستريزيون تاعي. دونك فونكسيون اكستريزيون 0.4 في الاتجاه المعاكس. اوكي نتصل على القطعة هذه، ثم نضغط هنا ونقولو اكستريزيون سيركل. السيركل راح تكون هنا بحيث تكون الديامتر تاعها 0.75. فونكسيون اكستريسيون، الاكستريسيون هنا راح تكون عندي 206 نقص منها 0.4 و 0.5، دونك 1.7. اوكي دونك تحصل على هذه القطعة. من بعد نسيليكسيوني هاد لافاس، ندور لا بيس تاعي هنا ونقولو اسكيس. دونك راح نرسم لين دو كونستريكسيون. دائما نستعمل لين دو كونستريكسيون باش ندير لا سيميتري تاعي، وندير ايضا دونك اللي هو horizontal و vertical. دونك لين دو كونستريكسيون نو. اوكي من بعد نرسم لي السيركل تاوعي. دونك نرسم سيركل وحده. هاد السيركل لو ديامتر تاعها 0.35. المسافة هذه دونك المسافة منا حتى لهنا هي 2/2، دونك تسمى 1. دونك منديرهاش سا، ندير لا سيميتري هذه مع هذه سيميتري، وهذه مع هذا وهذه. دونك هذا لا مع هذا نقولهم ديرولي لا سيميتري تاعهم. دونك هذه راهم متساويين كامل 0.35. لا ديستانس دو كالكوتاسيون اونتر هذا وهذا راهي 2، و اونتر هذا هذه السيركل هذه السيركل هذه ثاني 2. فوالا. من بعد نجي هنا الارك، كاينين 3 فونكسيون باش نرسم ارك. راح نخير الارك تاع 3 بوان هذا للسونتر و 2 بوان. دونك السونتر نخير هذا، دونك لهنا. دونك السونتر النقطة الأولى، النقطة الثانية. هذا الريون تاعو 0.5 ديامتر لهنا. ريون سي 0.5. من بعدها واش نزيد ندير، راح نعاود نديرو نفس لي زيتاب لي درتهم قبيل. لا سيميتري هذا وهذا سي لا سيميتري بارابور لاكس اوريزونتال. بعدا نديرلو ارك. دونك ارك قلنا كاينين 3 فونكسيون، نخير نفس لو برانسيب. دونك ارك دونك اللي هو سونتر 2 بوان. دونك السونتر تاعي هنا، النقطة الأولى، هذه النقطة الثانية. إشاب هنا نتحكم فيه. شوف اوكي لو ريون تاعو 1.5. اوكي هنا السيركل تاعي هذه دونك لازمها تكون كوانسيدون، هذا وهذا يكونوا فيزيوني لاصقين في بعضهم. فوالا. وهذا وهذا يكونوا طونجونس.
اوكي. راح ندير نفس لي زيتاب لارك هذا. دونك سونتر سونتر هنا وهنا. دونك نأكد برك بلي هادو لازم يكونوا كوانسيدون، يعني يكونوا فيزيوني مع بعضهم لاصقين، وهذا لارك مع هذا يكونوا طونجونت. اوكي. بيان سور الريون تاعو راهو 1.5. بعدها ندير لا سيمتري برك. هذا سيمتري تاعو وهذا سيمتري تاعو، ونديرلو فونكسيون باز دو بوساج اكستريدي تكون 0.5. اوكي. سيليكسيوني هذه دوكا باش ندير ليكستريزيون تاعي. دونك اسكيس، ندور الاسكيس تاعي لهون، السيركل هذه اللي هي هذه اللي لداخل الديامتر تاعها سي 0.75. هنا برك راني غلطت، باسكو الديامتر تاعها هنا سي 1.10. دونك نقدر نكوريجيها مباشرة. دونك إشاب. دونك هنا كليكي على هذه ونقولو اسكيس ديامتر تاعها 1.1. من بعد نضغط ترجع القطعة تاعي كيما كانت. بعد اسكيس تاعي هاد لو ريون تاعو سي 0.75. enlève de la matière à travers tout. اوكي. بعد نزيد نسيليكسيوني هذه enlève de la matière سيركل تكون كونسونطريك مع السيركل الاولى، الديامتر تاعها 1.5. دونك كيتي بروفوندور تاعي 0.1. اوكي. ومن بعد نروحو هنا نخيرو شونفران على الكوتي هذا 1.5. دونك angle et distance. Voilà. C'est l'angle 45. تبقى لي الكونجي. كونجي هنا يكون في البوان هذه، يعني سور لا لين هذا ولا لين هذا، والريون تاعو 0.1. فوالا. هنا نكون راني تحصلت على لا بيس تاعي، يعني اللي مطلوب مني نرسمها. اذا كان حبيت نشوفها مثلا من داخل كيف راهي دايره، راهي هاي لا بيس تاعي لداخل كيف راهي مخدومه. دونك تلاحظوا في لي بلون. اوكي. اذا كان حبينا نحيو هذا كليكيو هنا برك. دونك الى هنا ناتي الى نهايه هذا الفيديو. نتمنى انه عجبكم وراح يفيدكم. دونك اللي عنده اي بيس حاب يرسمها يتصل بنا بالميسنجر والايميل الموجودين في اسفل في وصف هذا الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناة اللي مازال ما اشتركش، وتفعيل الجرس ليصله الجديد اول باول. والى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.